السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اهلا بكم اخواني في ليبيزود جديده من لي زيبيزود ديال الاناتومي ديجيستيف. كما كتعرفوا لي زيبيزود اللي فاتوا واللي متبع معنا عارفين اننا دوينا على جوج ديال الحوايج اللي هما الديودينوم والبنكريا، ودوينا عليهم بجوج بهم لانهم كيتجمع بيناتهم بزاف ديال الحوايج اللي مهمه. وعدتكم في هذا ليبيزود هذه انني ندوي لكم على هذه العلاقه اللي كتجمع بين البنكريا والديودينوم. بيان سور ندوي لكم على الفاسكولاريزاسيون ديالهم بجوج والنيرفاسيون ديالهم بجوج. بيان سور اول حاجه غادي نقدروا نبداو بها هاد ليبيزود هذه هي انني نقول لكم خصكم توجدوا الدفاتر ديالكم وبداو تقيدوا الريزومي ديالكم. داكور، هادشي غادي ينفعكم وانا غادي نقول لكم علاش في هذا الفيديو. بلا ما نتطلوا نبداو باول محور عندنا واللي هو لو بلوك ديودينو بونكرياتيك. هاد لو بلوك ديودينو بونكرياتيك الا ركزتي معايا مزيان غتعرف بانه هذاك المجموع ديال الديودينوم اي لا تيت ديال البنكريا اللي كيشكلوا لنا واحد الكل اللي ما كينفصلش بسهوله حتى او نيفو اناتوميك اي بيان سور حتى او نيفو شيروجيكال، لاننا فاش كندوي على او نيفو شيروجيكال كندوي على اننا نفصلوهم عن طريق عمليه جراحيه، وهذا الشيء ايضا غير ممكن. بينما ماشي غير هادشي فقط اللي كيجمع بين هاد الجوج هادو، كتجمع بيناتهم حتى لي او نيفو باتولوجيك. فاش كندويو على او نيفو باتولوجيك كنعنيو ان الباتولوجي اللي تقيس لنا هذا غتقدر بنسبه كبيره ومهمه تقيس لنا حتى الاخر، وهذا الشيء هذا ماشي ساهل يتوفر في دو زورغان وموفر بيان سور عندنا في هاد لي دو زورغان اللي هما لا تيت البنكريا والديودينوم. فاش كنقولوا لا تيت البنكريا فراه كنعنيو البنكريا بيان سور. او نيفو اناتوميك ما كنعنيوش البنكريا كامل، ولكن او نيفو باتولوجيك فراه كنعنيو البنكريا كامل. ركز معايا مزيان باش ما تتلفش وباش ما نزربش عليك، ولا زربت عليك حاول بلاتي عليك تقيد معايا كلمه بكلمه. حاجه واحده اخرى غادي ندويو عليها، راه كاين بزاف ديال الحوايج المشتركه غادي نحاولوا اننا ندويو على الحوايج اللي اسونسيال بور فو واللي ما غاديش يدوخوك وما غاديش يتلفوك. واحد الحاجه مهمه كيتجاوروا بيناتهم، وهذا الشيء هذا كيخلي انه يكون عندهم نفس الغابور. وهادشي غادي يبان لكم مزيان فاش ندويو على الفاسكولاريزاسيون سواء ارتيريال سواء فينو. غادي ندويو على النيرفاسيون يبان لكم ان عندهم تقريبا نفس الغابور. ثاني حاجه غادي نقدروا ندويو عليها واللي عندهم بحال هي ليدونتيتي ديال الغابور بيريتونيو. فاش كندويو على ليدونتيتي ديال الغابور بيريتونيو كندويو على بزاف ديال الحويجات اللي كتجمعهم اناتوميكمون. شنو هما هاد الحويجات هادو؟ هاد الحويجات تركز معايا مزيان باش تقدر تفهمهم، لانهم مجموعه من الامور الوصفيه اللي كنوصفوا من خلالها داك الاجتماع بيناتهم. ردوا معايا البال، ما غاديش نذكروها كامله ولكن غادي نذكروا غير ليسونسيال ديالها، وابري تقدر انت تكمل داكشي اللي بقى الا كنتي مهتم به، ولا راه غادي نشوفوا ان شاء الله في اجزاء واحده اخرى. فاول حاجه غندويو عليها هي ان دوك الديودينوم البنكريا ريتروبيريتونيو اكولي بار واحد لو فاسيال كتسمى الفاسيال دو ترييتس. و جو سي با واش كنطقت البرونسياسيون ديال الاسم بشكل صحيح، ولكن هذا اسم من الاسماء ديال الناس اللي اكتشفوا هاد القضيه هذه ديال هاد لو ميسكل هذا ولا ديال لو فاسيال اللي كيشد لنا بيان سور هاد دو بارتي هادو اللي هما لا تيت البنكريا الديودينوم. وغادي تشوفوها في الصوره قدامكم. الاسم ديالو ما عرفناش كيفاش كيقدر يتنطق اكزاكتومون، مي هذا هو كما كتشوفوا مكتوب قدامكم. كما كتشوفوا في الصوره تماما من غير الدي ان ولا كو، فاللي كيبقاو بيان سور ليبر هاد جوج هادو اللي دوينا عليهم كيبقاو ليبر بيان سور في لي بيبلان بانكرياتيكوس بلينيك. واللي ما كيعرف شنو هو لي بيبلان فبيان سور هادشي راه للاسف خصو يكون عارفو، لاننا شفناه في لي زيبيزود اللي فاتوا وذكرناه مينيموم 3 فوا. بيان سور ورينا لكم التصاور ديالو، ما غاديش نذكرو دابا وما غاديش نفكركم بهم. بينما الا بغيتي تفكروا خصك ترجع للريزومي اللي درتي على لي زيبيزود اللي فاتوا وغادي تعرف اشنا هو هاد لي بيبلان. وعندنا بتيتي بيبلان غون بيبلان رجعوا شوفوهم. ايضا عندنا واحد الغاسين كيتسمى لا غاسين ديال الميزون كولون ترانسفيرس، وهاد الغاسين هو اللي كتشوفوا قدامكم. فهذا كيكون اوبليك اون هو اي ا غوش، يعني مائل الفوق واليسار، وكخواز على بارتي باس دو دي 2 اي ا لا تيت البنكريا. شي حاجه باينه مجرد وصف. وغير باش تعرفوا وبلا ما نطول في الشرح ديال هاد الحوايج الوصفيه بزاف، كاين بزاف ديال الحويجات اللي كيربطوا لينا هاد لي دو بارتي سور لو بلان اناتوميك، فما غاديش نكثروا ان شاء الله. وغادي ندويو على ثالث حاجه اللي كتجمع لنا ما بين جوج الحويجات كما كتعرفوا، فهم مشتركين ايضا في الفاسكولاريزاسيون ديالهم. رابع حاجه واخر حاجه اللي غادي نشوفوا انهم مشتركين فيها هو دوك لي كانول اللي ديجا دويت لكم عليها، وخصوصا لي كانول البنكريا اكزوكرين. وهاد لي كانول هادو شرحناهم قبل وبينا لكم التصاور ديالهم بلي ديتاي. فقلنا بان هاد لابوشمون يعني هاد الفتحه هادي اللي كاينه في الديودينوم دوك لي كانو ديال دي كانو دو بنكريا اكزوكرين. وهادشي اللي غادي نفصلوا فيه دابا. كنت ديما كنقول لكم في لي دو زيبيزود اللي فاتوا راه غادي نفصلوا في ديك لي كانو. جا الوقت دابا باش غادي نعطيو شويه لي ديتايل دوك لي كانو باش يعقلوا عليهم. دابا عندنا دو تيب ديال لي كانو. نقدروا نقولوا بان عندنا واحد لو كانال بنكرياتيك برينسيبال اللي كنسميوها الكانال دويرسونغ، وايضا
هذا هو الفنق. داك السيد عاوتاني اللي راكم عارفين القصه، السيد اللي عرفنا هذا البلان هذا. عاوتاني كاين واحد القناه واحده اخرى كتسمى لو كانال بونكرياتيك اكسيسوار، وهذه كتسمى القناه دو سانتوريني. فنشوفوهم وحده وحده ونشوفوا اول وحده واللي هي البرينسيبال اللي كتسمى القناه دو ويرسونغ. فاولا هذا القناه دو ويرسونغ كما كتشوفوا في الصوره تماما فهي تجتاز الغده يعني البونكريا باكملها على طول محورها الرئيسي كما كتشوفوا بيان سور كما كنمثل لكم دابا قدامكم. داكوغ. ثاني حاجه elle se jette au niveau de D2 dans une petite cavité au débouche également le canal cholédoque لأنها تصب في D2 dans une petite cavité واللي كتسمى بيان سور لومبول هيباتوبونكرياتيك. ثالث حاجه عندنا ان ديك لومبول هيباتوبونكرياتيك اللي دوينا عليها دابا هي entourée de fibres musculaires lisses qui jouent un rôle de sphincter. وهادشي كيعني ان هاد لومبول هيباتوبونكرياتيك محاطه بواحد الالياف عضليه اللي ليس وهي اللي كتلعب لينا الدور ديال السفنكتر. وكتعرفوا اش كيعني سفنكتر انطلاقا من الدروس اللي فاتوا درنا عليهم بيان سور فاش كنا كندويو على ليستوما ولي سفنكتر اللي كاينين الفوق والتحت وشنو هو الدور ديالهم، هو انهم كيفيتوا لنا داك الغفلي. هادشي كامل دوينا عليه فبيان سور غادي خصك تكون عارفو. رابع حاجه لا terminaison du canal pancréatique principal est également entourée de fibres musculaires qui jouent un rôle de sphincter. امور هنا واضحه وسهله وباينه. وايضا هاد الالياف اللي دوينا عليها دابا واللي كتدير لينا الدور ديال السفنكتر كتكون ايضا ديك لا تيرمينيزون دو الكانال بونكرياتيك برينسيبال. دابا نجيو للقناه الثانيه واللي سميتها لو كانال بونكرياتيك اكسيسوار اللي هي كانال دو سانتوريني. بيان سور الا درت عليكم شي حاجه حاول انك تركز، راه الامور جد واضحه وباينه، خصها غير شويه ديال الحفظ والفهم. دابا بيان سور الفهم هو الاولى عاد الحفظ. داكوغ. فنشوفوا الكانال دو سانتوريني قالك هي البلي كورت يعني قصيره راه باينه بيان سور. وايضا حتى هي كتصب في الدي 2 ماشي غير الاولى بينهم ما بجوج بهم كيصبوا في الدي 2 غير هذه جات فوق الكانال برينسيبال واحد شويه. وكما كتشوفوا هذا الكانال صغير على الكانال برينسيبال وقصير على الكانال برينسيبال. راه الصوره كتبين كل شيء. حنا كنوصفوا لكم عن طريق الكتابه باش ايضا تحفظوا داك التعريف اللي كندويو عليهم دابا ويجيكم ساهلين في الفهم. ردوا البال بواسطه واحد الفتحه يعني كتصب في ديك الدي 2 بواسطه واحد الفتحه، وهاد الفتحه هذه كتسمى البابي ديودينال ولا المينور بيان سور ولا ايضا كتسمى بتيت كارونكول. وبيان سور ماشي غير الكانال اكسسوار اللي عندها هاد البابي ديودينال مينور، بينما كاين عندنا الماجور يعني بابي ديودينال ماجور ولا كيما كيتسمى الغران كارونكول عندنا ايضا في البرينسيبال في ديك الكانال برينسيبال اللي دوينا عليها قبيله حتى هي عندها هذه كيما كتشوفوا في الصوره راه موضحه تماما. دابا كيما كتشوفوا الدي 2 عندنا هو اللي كاين في هذه المنطقه هذه بيان سور هو اللي كيصب فيه هادوك اللي كانوا هما اللي كيصبوا في داك الدي 2 بيان سور. فبيان سور الا تبعنا هاد الكانال ولا هاد البابي ديودينال ماجور غادي نتبعوها غادي ندخلوا لواحد الحاجه كتسمى اللي دوينا عليها دابا لومبول هيباتو بونكرياتيك اللي كتفرق لنا جوج اللي كتفرق لنا دو كانال. اول كانال هي الكانال كوليدوك اللي هي كما كتشوفوا هذه بيان سور. ثاني حاجه هي الكانال بونكرياتيك برينسيبال اللي هي ويرسونغ اللي دوينا عليها دابا. داكوغ. هادو هما اللي كتفرق ليهم وكتمشي في هذا الاتجاه اللي كتشوفوا دابا قدامكم في الصوره. ودابا اخواني غادي ننتقلوا ديريكتومون فيغ الفاسكولاريزاسيون ارتيريال واللي كتقول لك بلاسي على فرونتيير entre le système de tronc iliaque et celui de la mésentérique supérieure. Le duodénum et le pancréas vont avoir une vascularisation de type mixte. ركز معايا مزيان باش تقدر تفهم الله يخليك. واحد ديسكريبسيون بسيطه concernant الفاسكولاريزاسيون ارتيريال بالنسبه لهاد لي دو بارتي اللي هما الديودينوم و تيت ديال البونكريا. قالك لا فاسكولاريزاسيون s'établit à partir d'arcades pancréatico-duodénales tendant entre l'artère gastro-duodénale, branche terminale de l'artère hépatique commune, et l'artère mésentérique supérieure à son origine. On distingue deux arcades pancréatico-duodénales, une ventrale والautre دورسال. ركز معايا باش تقدر تفهم لانني غادي نشرح لك دابا هاد الديسكريبسيون سواء في الاول سواء في الثاني غنشرح لك غير بشويه وغتفهم كل شيء كيف ما خصك تفهمو. اولا عندنا كما كتشوف في الصوره جوج ديال لي زارتير كبار. اول ارتير هو الترون كولياك، ثاني ارتير هو لارتير ميزونتيريك سوبيريور اللي كاين لتحت. بجوج بهم كيديروا لنا الفاسكولاريزاسيون توتال يعني جينيرال ديال هاد دو بارتي اللي هما ديودينوم و تيت ديال البونكريا. ركز معايا دابا الا تبعنا داك ترون كولياك كيتفرقوا منه بزاف ديال لي زارتير كما كتشوف دابا. كاين لارتير غاستريك غوش، كاين لارتير سبلينيك، كاين لارتير هيباتيك كومون، كاين لارتير غاسترو ديودينال ياكو. كاينين ايضا
تفرعات كتفرع من لارتير ميزونتيريك سوبيريور ما غاديش نشوفوها، بينما غادي نعطيوها اون جينيرال. ركز معايا باش ما تلفش. اول حاجه قال لك هاد لي دو بارتي اللي هما الديودينوم والتيت ديال البونكريا قال لك فاسكولاريزاو عن طريق جوج ديال لي زارتير مهمين. اول ارتير هو لارتير غاسترو ديودينال، وهذا لارتير هذا راه ماشي فونترال بينما هو دورسال. كيفاش فونترال ودورسال؟ دورسال سيتادير جاي من اللور من الظهر، ورا لورغان هو اللي مرسوم بدوك الخطوط المشقطه ما كنشوفوهش بين لانه كاين ورا لورغان. كاين بيان سور الفونترال اللي كنشوفوه اللي هو قدامنا جاي من جهه البطن، واللي بيان سور هو مرسوم بالاحمر قدامنا، وهو اللي كيشكل لنا هذاك البرونش تيرمينال د لارتير هيباتيك كومين. بيان سور كاين لارتير هيباتيك كامل ولارتير هيباتيك كومين، كاين اللي كي فاسكولاريزي لنا هاد المنطقه هادي، وكاين اللي كي فاسكولاريزي لنا يعني البارتي هيباتيك. دابا حنا غادي ندويو غير على هاد المنطقه هادي، كيتسمى داك لارتير البرونش تيرمينال د لارتير هيباتيك كومين. هذا عقلوا عليه بهذا الاسم بحال هكا، هو اللي كيدير لنا الفاسكولاريزاسيون لهاد الديودينوم بيان سور لهاد البارتي ديال لا تيت ديال البونكريا. دابا قلنا بان كاين هاد الجوج هادو اللي كاين باش قلنا من داك الترونكولياك بيان سور كاين لتحت لارتير ميزونتيريك سوبيريور بيان سور بالاجزاء ديالو اللي كتمشي على اليسار لا تيت ديال البونكريا كما كتشوفوها في الصوره. دو زارتير صافي كيمشيو لنا اليسار هما اللي كيديروا لنا ليغيغاسيون ديال لا تيت وديال الديودينوم. دابا فهمنا بيان سور هاد لي دو غون زارتير كيفاش كيديروا لنا ليغيغاسيون ديال هاد لي دو بارتي. دابا ازلنا واحد جوج ديال لي بارتي واحد اخرين ما دويناش عليهم اللي كينتميو للبونكريا، وهاد لي بارتي راكم كتعرفوهم هما لو كور ديال البونكريا ولا كو. هادشي شفنا في لي زيبيزود اللي فاتوا. دابا قال لك اسيدي باللي الفاسكولاريزاسيون ديبون دو لارتير سبلينيك مي اوسو دو لارتير بونكرياتيكا ماغنا collatérale de l'artère hépatique commune et de l'artère pancréatique transverse. كولاتيرال دو لا بونكرياتيكا ماغنا. اشنو كيعني هادشي كامل؟ اذا تبعتي معايا غير في الصوره راه غادي تفهم مزيان اشنو كيعني هادشي كامل. كما قلنا عندنا جوج ديال لي زارتير ولا جوج ديال لي زاركاد عفوا كيرغيو لنا دوك لي زورغان اللي دوينا عليهم اللي فاتوا، دوك لي بارتي بجوج بهم اللي هما الديودينوم ولا تيت اللي هما لاركاد بونكرياتيكو ديودينال فونترال ولاركاد بونكرياتيكو ديودينال دورسال. دابا عندنا واحد لي زارتير واحد اخرين اللي دوينا عليهم قبيله وقلنا كيجيو لنا من ترون كولياك ايضا. هاد اللي كيجيو لنا من ترون كولياك هما لارتير سبلينيك. لارتير سبلينيك كما كتشوف في الصوره راه كيفيه بزاف لي زارتيريول كيتفرقوا. حنا ما غاديش نشوفوا الاسماء ديال دوك لي زارتيريول بينما غادي نخليهم للنيفو الثاني اللي غندويو فيه على تو سكي سبيسياليزي، وغادي نزيدو ندققوا وغادي نشوفوا حتى دوك لي زارتيريول. بينما دابا غادي نشوفوا غير تو سكي جينيرال. قالك لارتير سبلينيك كيدير لنا ليغيغاسيون ديال لو كور بيان سور وديال لا كو ديال البونكريا. عندنا ارتير وحده اخرى. شكون هو هذا الارتير هذا اللي كيدير لنا؟ كيتسمى لارتير بونكرياتيكا ماغنا. هو اللي كاين داك التروا مشار اليه، هو دورسال ماشي فونترال. هذاك التروات هو كيدير لنا ليغيغاسيون ديال ولا الفاسكولاريزاسيون ديال لو كور ديال البونكريا. بيان سور عندنا واحد لارتير هو كما كتشوفوه في الصوره ديال لارتير ميزونتيريك سوبيريور حتى هو كيطلع وكيفاسكولاريزي لنا وكيفاسكولاريزي لا كو او لو كور اون جينيرال ديال البونكريا. او كاين لارتير بونكرياتيك ترانسفيرس وهادو كولاتيرال بيان سور. هادو كيديروا لنا حتى هما الفاسكولاريزاسيون ديالاش ديال لو كور وديال لا كو ديال البونكريا. كنتمنى من تكون الامور واضحه سهله وباينه لواحد الدرجه كبيره. دابا كنظن بان غادي ندوزو غابيدمون بيان سور الديابوزيتيف اللي جاي واللي هو الفاسكولاريزاسيون فينو. بالنسبه للفاسكولاريزاسيون نقدروا نقولوا ليها elle se draine vers le système de la veine porte. d'accord, la veine porte هو الاساسي فهادشي حنا غادي نشوفوا دابا من خلال الصوره. la veine porte est un gros vaisseau qui amène au foie le sang veineux de tube digestif et de la rate. الى رجعنا للصوره وركزتوا معايا واحد شويه غادي نشوفوا الرقم الاول هو الفين بورت. الفين بورت بيان سور كينقسم لنا لدو بارتي فاش كيوصلنا لهاد لو بلوك ديودينو بونكرياتيك. داكور، فكينقسم لنا لدو بارتي. اول بارتي كتمشي في 2 او 3. ف2 هي اللي كتهبط لتحت واللي كتسمى الفين ميزونتيريك سوبيريور دوينا عليه ديك المره. هاد الفين ميزونتيريك سوبيريور كيريغي لنا هاد البارتي كامله اللي كاينه واللي كيوصل ليها بيان سور اللي كتمثل لنا لو تيت ديال البنكرياس والديودينوم. عاوتاني الانقسام الثاني اللي من الفوق اللي هو التروا واللي هو لو ترانسبلينو ميزونتيريك. لو ترانسبلينو ميزونتيريك علاش؟ لانه كينقسم لنا ابري الجوج اللي هما ال4 و5. وال4 و5 بجوج بهم كيريغيو لنا لو كور اي لا كو ديال البنكرياس بيان سور. وهاد
le 4 ou 5. Le 4 كيتسمى الفين سبلينيك bien sûr 5 كيتسمى le veine mésentérique inférieur. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى يكون الامور واضحه وسهله. دابا وصلنا لاخر ديابوزيتيف اللي كيجمع لنا ما بين تو سكي لانفاتيك اي بيان سور لي نير ولا لينيرفاسيون ديال بيان سور دو دينو بانكريا. اول حاجه غندوي عليها هي الليمفاتيك. والليمفاتيك كاسيدي il se draine vers le gonflet rétropancréatique qui dépend du nœud lymphatique latéro-aortique. tout simplement الاخوان غادي نخلي لكم دو فوتو هنايا للناس اللي باغيين يحفظوا لي نو ليمفاتيك لاتيرو-aortique. وان شاء الله بحول الله في المستوى المتقدم ان شاء الله اللي غنديرو ابري غادي ندويو على هاد لي نو اكزاكتومون فين كاينين وبيان سور غنديرو لا ديسكريبسيون اناتوميك اي بيان سور فيزيولوجيك كامله ديالهم. بينما في هذا المستوى هذا نكتفيو بالذكر ديال الاسم ديالهم فقط. نشوفوا l'innervation قال لك le pancréas reçoit une innervation sympathique par le nerf splanchnique et une innervation parasympathique par le nerf vague. يعني عندنا هنايا دو نير كبار يعني كيديروا لنا l'innervation ديال هاد دو بارتي البنكرياس ديالهم اللي هما من ناحيه سامباتيك كندويو على لو نير سبلانكينيك بيان سور من ناحيه ديال لينيرفاسيون باراسامباتيك كندويو على لو نير فاك وكلشي كيعرف لو نير فاك داكور. فلو نير سامباتيك اللي كيفيكول لنا لا دولور بيان سور اللي بغى يعرف كيفاش كتفيكول لا دولور وداكشي كامل يشوف الفارماكولوجي راه كندويو على هادشي اكزاكتومون بالتفاصيل ديالو. ف لي فيبر cholinergique du nerf vague يعني فاش كندويو على لو nerf vague يعني qui participe avec les facteurs heureux à la commande des sécrétions exocrines. هذوك لي sécrétions exocrines اللي غادي نشوفهم ان شاء الله في الفيزيولوجي واللي دوينا عليهم قبل هذوك لي sécrétions كاملين هذوك اكزاكتومون كيتحكم فيهم هاد لو nerf vague d'accord avec bien sûr les facteurs امور. نتمنى منا يكون الامور واضحه وسهله وحتى هاد لي نير هادو وكيفاش كيديروا لنا هاد لينيرفاسيون اكزاكتومون او بيان سور داكشي لا ديسكريبسيون اكزاكتومون داكشي غادي نشوفوه دوزيام نيفو ان شاء الله فاش نبداو ندويو على تو سكي سبيسياليزي تري سبيسياليزي. فكان هذا هو نهايه الدرس ديال هذا النهار. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا كلشي وما بقى حتى حيتيه ما مفهوماش. الا كانت شي حاجه ما مفهوماش حاولوا انكم تذكروها ليا في الكومونتير. غلطت في شي حاجه ايضا فكروني في الكومونتير. كنتمنى لكم التوفيق والنجاح وكوراج بيان سور في لافي كوتيديان ديالكم في ليتود ديالكم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.